صباح الخير. طبعا اليوم هذا فطورنا الصباحي وكله صحي. هذا المكدوس اللي سويته قبل اسبوعين، وهسه اليوم طلعته ناكله. هذا هو المكدوس. هذا افوكادو، وهذا حمص بطحينه، وهذا لحم بعجين اللي سويته ايضا قبل كم يوم، وهذا ايضا نوع من الالبان كله صحي ما بيه دهون، هو هذا نفسه. وهذا شاينه. وإن شاء الله يعجبكم هذا الفطور الصباحي البسيط الصحي.